خبير الميكانيك، مقدم لكم في إطار برنامج ميكانو المغرب ديال أفريقيا. خوتي الحريفية، السلام عليكم. اليوم غادي نشارك معكم جواب السؤال ديال السي ابراهيم من مدينة مراكش. السؤال تيقول: السلام عليكم، عندي واحد السيارة فرنسية تصنع محرك ديال الديزل 2009، من بعد ما بدلت ال courroie ديال distribution ولا الموتور فاشل وكيدير الدخان كحل. جهاز ديال diagnostic عطاني code défaut ديال P0016/position ديال vilebrequin /position ديال l'arbre à cames. سي ابراهيم، المشكل ديال الموتور فاشل والدخان كحل يقد يكون غير من les injecteurs، ولكن ملي عندك ال défaut ديال P0016 position ديال vilebrequin/position arbre à cames، هنا يقدر يكون من واحد من les capteurs، soit ديال ال vilebrequin ولا ديال l'arbre à cames، ويقدر يكون même مشكل داخلي في ال calculateur. وبما ان المشكل جا مباشرة بعد التبدال ديال courroie distribution، فغالبا هنا السبب الرئيسي اللي غادي يكون هو ال calage ديال الموتور. كنتم مع خبير الميكانيك، مقدم لكم في اطار برنامج ميكانو المغرب ديال افريقيا.